السلام عليكم الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم التحدي. كبري كاع، كبري شويه. غندير معكم اخوتي التحدي ديال 200 درهم، شحال غادي تجيب لينا ديال التقضيه ديال الخضره. نشوفوا التحدي ديال التقضيه ديال الخضرة ب 200 درهم، وقولوا لي في ال commentaire الاخوات اللي كيخلي لهم رجالاتهم 200 درهم ولا 100 درهم، شنو غادي يجيبوا بها كاملة ديال الدار. انا في الفكرة ديالي فكرت، قلت شنو ندير، شنو غادي نجيب، يا ربي شنو غنجيب. خاصني الخضرة الصراحة كامله، تقدر ليا البصله، تقدر ليا البطاطا، تقدر ليا مطيشه، كلشي الخضره. المهم الثلاجة كتصفر. البارح والله العظيم تعشيت بالبيض ومطيشه، الثلاجة كتصفر. حط لي 100 درهم، 200 درهم حدا راسي، قال لي سيري تقداي بها الخضره. المهم الله يجعل فيها البركة، ما نحضروهاش الصراحه، حتى 200 درهم راه قضية الغرض. بقاو معايا نمشيو فين حتى ال marché وتشوفوا كلشي التقضيه اللي سميتو. المهم نسيت الاخوان، ما اخواتات، ما شاركتش معكم الجلابه ديالي ديال العيد. شوفوا الجلابه ديالي كي جاتني، حيت قدامي تاع يجري غادي جاي كيخدم طرواح الحليب لا البن هذاك. شوفوا الجلابه كي جاتني البنات، الجلابه ديال العيد هي وقفطانها 3 pièces. شوفوا قولوا لي كي جاني اللون. والمهم خواتاتي بقاو معايا باش تشوفي تنشوفوا هاد 200 درهم هذا شنو غادي نجيبوا هاد 200 درهم. commentaire زوين بحال وجهكم و like ان شاء الله دائما في الفيديو. يلاه تقدر باش تبقى لنا الوقت ال marché هكا هي كتغطى في الضو ماشي في الظلام. يلا بقاو حتى ال marché. سيري البطاطا بعدا على مزوينة تاع عنده دايرة 7 دراهم. من تبغي تسميتو ديريها. لا ما تهزش، ها تهزو 100 كيلو ونص هزو ضروري. ها راني نعبر ما فيش. ما كاين والو. هذاك الشيء كتبين ديال الديكور ديال الخير داير ليه شي مزيان تجيب منه كيلو. شتي هذوك اللي كيكونوا ملسين كيكون فيهم الماء. اصلا بحال هادو، بحال هادي هي. علاش ما زدتيهاش؟ ما قاصحة بحال هادي. صافي الخيار. شوفوا شحال بقات ليا من 200 درهم، بقات لي 100 درهم غادي نتبدل دابا. داكشي اللي بقى ليا غناخذ ديال الدار. تيد غندير تيد. غير جلسي انت، غير جلسي غناخذ انا داكشي اللي بغيت. غناخذ جافيل اللي هنايا، هذا ضروري، هذا المعطير. ما كاينش ماشي مشكل. ويلي خذ لي هذا. لا بلاش، ناخذ الصابونيه والشكلاط. ها واحد هكا كيتبدل ديال سميتو. شنو غادي هيا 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 هذه اللي باش ما تجيش. سيري ليها سيري ليها. هذيك قطعي قطعي. ما فهمتينيش وما فهمتينيش، راه ملي كتجي هكا. ارجع عاودي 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 عاودي. راه معوج معوج. قلت لك وقفي حنايا وتبجني بشوية. معوج صافي صافي. ناخذ الصابونيه وتشيدو جافيل من المهمين. ناخذ سميتو صاني كروا، ما عرفتينا هي اللي غندي ديك ديال الورد زوينة. رجعي اللور، رجعي اللور باش نشوف صاني كروا. رجعي اللور باش ندي هادي. شنو هادي؟ زوينة زوينة هادي، زوينة ريحتها. قولي عطيني ديال الورد. ماما ماما، نسم نسم. ديتها الحامض. الحامض. انا شماريري. هذه ديال الحامض حسن. شو قلت لك؟ ديري بحال اوني. هذه زوينه. اوني ديري. حطيها حطيها مع تما. وراه غادي نجي فيديو قصير. Confiture. Confiture. بغيت هادي، بغيت هادي. اللي كان هنايا خليه يجي لها رشيد. خلص عليك. هادشي اللي خدينا تاني الحبسي. صافي رجعت من سميتو من ال marché. كي شفتو سميتو التقدير داكشي، المهم ما بقيتش كندير على حساب الزحام. المهم هذاك الشيء اللي جبت نتمنى يعجبكم. صراحة حضرات البركه، تبارك الله، اللي كيعرف يتقدى وكيعرف يمشي لل marché ويتقدى ويدير على راسو ويجيب حاجة زوينة ويعرف يوفر ويقاد راسو بيديه. ها انتما شفت معكم التقديه بعدا اللي جبت. حلوة. بالنسبة لي كيسولوني شحال دايرة الخضرة، اليوم راه رخيصة الخضرة البنات. البابا داروا ديال 5 دراهم، والخيار دار 7 دراهم، الخيار دار 7 دراهم. سكتوا ياك سمعتوا؟ السلاويه 7 دراهم، لا 7 دراهم. لا فيها الحرم كاع ما جبتهاش. رخيص 7 دراهم. البطاطا 8 وقيلا 7 دراهم ياك. 7 دراهم. 7 دراهم والبصله 4 دراهم. وهنايا مطيشه cerise ومطيشه cerise تاعي. يعني والحاره. ها اللي جبت هنايا، جبت هذا ديال الطوموبيل، هذا كنمسحو به، كنمسح به يديا، كنمسح به الحاجة اللي سميتو الزيت شهرين. المهم انا خرجت من ال marché خصني ضروري واخا تكون عندي السلعة كنزيد، راكم عارفين كنعجز نبقى غادية هي الحامل. سكتو هذا التيد عزلو ليا داك رشيد باش كيعجبني التقديه ديالو، داكشي منظم عنده. عزلو ليا على حساب الزبدة باش ما تشمش الريحة. سكوت سكوت. هذا الصابون هذه البنات نص كيلو ديال الزبدة 40 درهم. كنجيب هذه ديال نص كيلو حسن. كيلو ديال الشوفان، هذا ديال الحريره كنديرو به الحريره الصباح. العدس نص كيلو، نص كيلو الرز صاني كلوه. جبت هادو ديال الفاخر كنبغيهم البخور، هادو 5 دراهم الواحد. ايوا ما نسيناش الكتاكيت. هنا لهم الصمايل قال لك باش يلعبوا. يلا ما تنساونيش البنات ال like، دائما نشارك معكم فيديوهات جداد، like واشتراك في القناة. عييت.